ابتدي. مساء الخير عليكم جميعا. النهارده حلقة جديدة مع المحبة سنتر. هيكون معانا مس سيفانا. بس قبل ما نبتدي عايز أقول التنبيهات الأول. آه الأسبوع الجاي هيبقى عيد في الاحتفال اللي عاملاه المحبة سنتر لعيد الأم، وطبعا توزيع الدايبر. في حاجتين مهمين في الموضوع ده. أول حاجة مطلوب من الكل التسجيل، معرفة عدد والمعرفة المعلومات اللي احنا نقدر يعني نقدر نساعد في الهدايا والحاجات دي كلها. لكن مش معنى ان واحد سجل يجي متأخر ويقول لك ان الخدمات، في بعض خدمات هتتقدم في اليوم ده هي كلها مفاجآت، مش هنقدر نقول لكم عليها، لان انواع الخدمات دي هتبقى مش يعني للي جاي الاول هو اللي هياخدها. فاللي مطلوب التسجيل، دي اول حاجه. تاني حاجه اللي يجي بدري. وفي نقطه مهمه، في ناس هتيجي تساعدنا في حاجات كتيره، الناس دي هتمشي الساعه 12، فالمفروض ان اخر حاجه احنا هنعملها مثلا 11 ونص او 12 الا ربع. فهو دي السبب. هيكون عندنا اول حاجه تجربه جديده حلوه قوي. لو الأسرة كلها عايزة تيجي هيبقى فيه تصوير للأسرة، ويدي لك الصورة على التليفون، وتبقى حاجة تحتفظ بيها، لا سواء الزوجة بالأولاد أو الزوج والزوجة والأولاد. دي بروفيشنال هيكونوا موجودين وهيصوروا بالطريقة اللي انتوا عايزينها. التصوير هيبقى فيه غدا، وهيبقى فيه مفاجآت كتيرة، وهيبقى فيه لوتري. يعني كل ربع ساعة أو نص ساعة أنت وأنت داخل هتاخد ورقة برقم، بيتنده رقم، لو طلعت أنت دي هتاخد هدية أو حاجة معينة، ما يعني غير الحاجات التانية. المفروض إن هو هيبقى يوم كويس. وزي ما قلت المفاجآت هتبقى فيه كتير. نرجو الناس اللي تيجي بدري، دي حاجة. التاني حاجة يعني يساعدونا على النظام علشان كلنا يعني يكون عندنا وقت كويس. بالنسبة للأولاد يعني في بعض الناس هيكونوا موجودين يقعدوا مع الأولاد على أساس الحفلة تكون كاملة للأمهات، وإذا كان الأزواج هيجوا معاهم. الأسبوع الجاي هتبقى معانا حلقة عن نتكلم عن التاريخ تينيسي أو المصريين أو الجالية المصرية في تينيسي، وهتتكلم معانا مدام سو حبيب. هي من الناس اللي جم في الأوائل خالص، وطبعا عندها ذكريات وحاجات أحداث حصلت هتتكلم معانا فيها. الكلام ده هيبقى يوم الأحد الجاي في نفس الميعاد، اللي هو الساعة 5 بعد الظهر. يوم السبت 26 مارس هيكون عندنا مجموعة من الطلبة دول بيدرسوا في كليات مختلفة، ككلية طب أو تمريض أو يعني ما يماثله. هم هيكونوا معانا من الساعة 11 ل 12 ونص، ودي ساعة ونص كويسة. الفكرة من البرنامج ده إن يدونا خبرتهم في الجامعة، وإيه اللي هم يعني استفادوا منهم،
وإيه الأخطاء اللي عملوها، وإيه اللي هو لو رجع تاني من أول ثانوي يبتدي يعمل إيه ويودّي إيه والكلام من ده كلّه. البرنامج ممكن بالحضور هيبقى غالبًا في المحبة سنتر اللي هو في 701 ميرفسبورو رود أو المكتبة هنعلن عنها، أو ممكن على Zoom. اللي عايز Zoom لازم يبعت لنا علشان ندّي له ال يعني ال يعني نسجّله فنقدر ندّي له البرنامج يقعد يتفرّج عليه. نتمنى في البرنامج ده سواء اللي هييجي يحضر أو اللي هيتفرّج على Zoom يكون الأولاد مع الآباء، والآباء يعني دي هتبقى خبرة كبيرة وحلوة لأولاد ثانوي، وفي نفس الوقت الآباء اللي هم عندهم أولاد لسه أكبرهم سَنة دول هيستفيدوا كتير ويعرفوا معلومات كتيرة. هاعيد الحاجات دي في الآخر، هاتكلم على حاجة اللي هي الHOA اللي هي الHome Owner Association. دي مهمة هاشرحها في الآخر. النهارده هنتكلم عن الطلاق، وهو طبعًا الموضوع مش عاملينه علشان يعني نساعد على الطلاق، بس على الأقل اللي هو في الحالة دي يبقى في طريقة إن يفهم حقوقه وواجباته علشان يقلل من المصاريف ويقلل من الناحية يعني العنف النواحي غير القانونية اللي الناس بتتبعها وبتضطر تدفع آآ يعني بيدفع تمنها في بعض الأحيان الأولاد يعني بصراحة. فخلّينا ناخد الحتّة دي كناحية تعليمية ومش مساعدة للانفصال. هي مساعدة إزاي تعمل حاجة صح لو هتعملها. هنبتدي بالحلقة. إحنا معانا النهاردة مس سافانا، هي من Tennessee Faith and Justice Alliance. دي آآ يعني بتساعد أي واحد عنده مشاكل أو قانون إيه، يعرف حقوقه وواجبه إيه. هي معانا النهارده وهتشرح لنا إيه اللي بيحصل، وإيه اللي لو في شخص عايز ينفصل يعمل إيه عشان تبقى الحاجات قانونية، و يعني آآ ويكون في مساعدة بالفهم أحسن من العنف أو الأساليب الغير قانونية. Miss Savannah, welcome you with us with المحبة Center today. Um, we are happy to have you, and we can start now if you don't mind. Perfect. I'm really happy to be here. Thank you for having me. Did you? I think the first place I'd like to start out with this conversation is just to say that this is legal information and not legal advice. Um, I'm just going to pause for one moment to make sure that we're interpreting correctly. Is it
Can you hear us? I sure can. Okay. Okay. Let's start from the beginning. Sorry about that. No trouble. No trouble at all. So I just want to say up top that this is not legal advice that I'm providing today. It's only legal information. هي أولا بتقول إن اللي هي بتعمله مش ناحية، يعني هي بتديك معلومات قانونية. Go ahead, ma'am. If you need legal advice, you should contact an attorney. But what we'll be talking about today, I'm only providing an overview of the divorce process. Lydia is going to be putting some resources where you can get some legal advice in the chat. Okay. هي بتقول لو أنت عايز محامي يعني كلم محامي، بس هي عبارة عن هتدينا المعلومات أو الطرق اللي احنا نمشي على اللي الشخص يمشي عليها، بس في النهاية لو هتحتاج محامي لازم تروح للمحامي، هي مش محامية. Go ahead, ma'am. So we're going to talk today about divorce. And divorce is really the process of legally ending a marriage in the eyes of the state. الطلاق هو نهاية للزواج، وله طبعا عديد من الأسباب يعني. Go ahead. And I want to say too that most of my experience has been in helping survivors of domestic violence with divorce. So I may take some time to point out where domestic violence kind of can kind of pop up in a divorce. هي بتساعد الناس اللي عندهم حالات طلاق، واللي عندهم مثلا حالات طلاق نتيجة الاعتداء أو يعني مد الإيد وكده، وفي خلال الموضوع ده هتكلمنا عن الحاجات دي وإزاي نتفاداها. Go ahead. So in kind of demystifying the divorce process and showing you guys what the divorce process looks like, I'm going to talk you through a case that I handled, but or some of the same kind of situations from cases that I've handled. And I'm going to call the petitioner or the person who filed for the divorce, I'm going to call her Jane, and I'm going to call her spouse John. هي هتدينا مثل على قضية من اللي هي بتبقى معاهم، وفي المثل ده السيدة هيكون اسمها جان والزوج هيكون اسمه جين وجان. Go ahead, ma'am. So Jane had experienced a lot of divorce or a lot of abuse from her husband. There was financial abuse. She wasn't allowed to work. When she did work, she wasn't allowed to keep the money and she didn't see any of the money. There was also a lot of physical violence between her spouse and her, and then her children as well. Okay. جين اللي هي الست كان عندها مشاكل كتيرة، مثلا مثال انها جوزها ما بيديهاش فلوس وما تقدرش على الشغل لان جوزها مش عايز كده. بجانب كده كان في ضرب من الجوز، او هو كلمة ابيوز بتتعامل على كذا حاجة، يعني ليها كذا طريقة في الترجمة. فدي كان التقليل من قيمة المرأة او قيمة الزوجة او الانتهاك او المعاملة السيئة حتى ليها أو للأولاد. So, and all of that abuse was really about power and control. So because of that power and control, it made it really hard for Jane to leave John in spite of all the abuse she was experiencing. Okay. علشان الراجل بيستغل قوته والمعاملة بتبقى وحشة وفي قدرة عالية من الراجل وهي مش قادرة تعمل حاجة، فهي ما بتبقاش عارفة تعمل ايه. Go ahead, ma'am. So Jane finally decided that her situation was not safe, and she decided that she was going to find a lawyer to help her with the divorce process. ففي الآخر جين اللي هي الزوجة قررت إن هي تدور على محامي وتبتدي حالة الطلاق اللي هي عايزاه.
Go ahead, ma'am. So Jane first sought what's called an order of protection from the court, so that her husband wouldn't harm her or her children during the divorce process. ده أول حاجة المفروض تعملها إنها تتصل بالمحكمة، وتعمل حاجة اسمها اوردر بروتكشن ليها وللأولاد، وده علشان الزوج يتوقف عن ال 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 الطريقة اللي هو بيتعامل معاها، سواء الناحية المادية أو ناحية الخناق أو الضرب أو الكلام ده كله. Go ahead, ma'am. So after Jane got her order of protection, she worked with her lawyer, and they filed what's called a complaint for divorce. أول ما السيدة تيجي لها الحماية بتاعة المحكمة، تقدر تتصل بمحامي وتبتدي الخطوات الأولى في طريق الطلاق. Go ahead, ma'am. And I just want to point out here that it took a long time for Jane to get to this process. I don't, and I think that, you know, she put up with a lot before she did get to this point in the process. And I fly over this because we've got a limited amount of time, but I just want to say, just kind of validate that it takes a long time for someone to get to kind of that point sometimes, and that's okay. هي بتتكلم على ان يعني الموضوع مش بالسهولة اللي احنا بنتكلمها. هي بتتكلم على ان جين دي بتبقى واخدة وقت طويل من المعاملة الغير صالحة، ومن الطرق الغير يعني آدمية بالنسبة للزوج أو اللي هي شايفاها، وخصوصا في النواحي المادية أو في نواحي الأبيوز اللي هي الحاجات اللي هي مثلا زي الضرب والحاجات اللي زي كده. فالموضوع مش بالسهولة اللي احنا بنتكلم فيها، بس هي بتتكلم إن ده يعني اللي هو احنا بنقول عليه آخر المطاف، يعني آخر ما حد بيزهق بيضطر يتجه للحاجات دي. Go ahead, ma'am. Just an example, I've had clients before that have gone to the court to ask for orders of protection 3 times. I've represented them in 3 different times, and every single time they've said, you know what, I'm just not ready for this yet. I'm not ready. I don't want this. This isn't right for me. But each time they come back, and each time, you know, I as a lawyer say, we do what's right for you. And each time when they come back, you know, no judgment. We do what we have to do to keep them safe when they decide they want that help. هي بتدينا مثل ان في بعض الناس، يعني اشخاص بيوصلوا للحالة دي ويطلبوا من المحكمة الحماية، وبعدين بيرجعوا في الكلام ويعني عملية بترجع من المواضيع المحكمة على أساس إنها كأنها بتغير رأيها يعني. فدي بتحصل مع ناس، واكشلي الست اللي هي بتتكلم عليها او الحادث اللي اتكلمها بتقول اكتر من 3 مرات. Go ahead, ma'am. So Jane decides she wants to file a complaint for divorce. How the process goes is Jane will go and she'll file her complaint, and then John will be given the papers through an official process. It's called service of process. اوكي. في النهاية جين راحت للمحكمة وقدمت طلب، فبالتالي الطلب ده لما بيتقبل بيتبعت صورة منه للزوج، وده بيقولوا ده يعني لإنهاء الأوراق أو للوصول النهائي إلى الطلاق. Go ahead, ma'am. A lot of times, this is a time that can be kind of dangerous for survivors, is when an abusive partner finds out that their partner is taking steps to leave them. That can often be a really dangerous time. So this is a time that I would talk through with your lawyer if you're experiencing abuse, or with your advocate or domestic violence expert, to talk about ways that you can stay safe if you're letting an abusive partner know that you're leaving them through the divorce process.
بتقول ساعات لما بتوصل الورقة بتاعت المحكمة للزوج، ده طبعا بيخليه ممكن يكون يعني ميول عدوانية أو أي حاجة من كده، فبيخافوا ساعات على اللي عاملة الكومبلين ده في المحكمة، أو هي على أولادها. ففي بعض الأحيان بالاتفاق مع بعض المحامين بيحاولوا يحموا الناس دي بطريقة أو بأخرى، لأنهم عارفين إن الشخص ممكن يجي عليهم عن طريق العنف، وده يزود المشكلة يعني. وممكن يكون في بقى يعني آم، ضرب جامد أو مباح أو حاجات زي كده، والأولاد برضه. Go ahead, ma'am. So John receives these papers and he knows that Jane is asking the court for a divorce. Um, what John then needs to do, and this is true of any divorce case, regardless of whether or not there's abuse, is John needs to file a response. He needs to answer that complaint for divorce, or that's the next step in the process. Sometimes they don't, but the next step Okay. in the process is to file an answer. في الحالة دي لما الزوج بتوصله الورقة ويعلم إن الزوجة عايزة تطلقه، المفروض إنه بيعمل رد على الموضوع ده وبيروح المحكمة. في بعض الأحيان بيوافق وفي بعض الأحيان بيرفض، فهي هتقول لنا الاقتراحات اللي بعد كده إيه. Go ahead, ma'am. So after John responds, a lot of times folks, the process, the divorce process is really about making decisions that will set you up for life separately. So depending on how long you've been married, you probably have kids in common. You probably have some joint bank accounts, money, property, stuff like that together. And this is really the time in the divorce to talk about how you're going to move forward separately. أوكي. طبعا لما جان بيجيله الورقة وبيبتدي يرد عليها على الطلاق، هنا بتتكلم على إن الطلاق ليه حاجات كتيرة. أولا العلاقة، أو تاني حاجة لو فيها أولاد، تالت حاجة لو فيها أموال زي بيوت أو فلوس في البنك أو كده. لأن في حالة الطلاق لازم يبقى انفصال كامل يعني بالجسد وبالأملاك. فدي بتبقى في بعض الأحيان بتاخد وقت كتير للشرح، ولأن الواحد يقبل حاجة أو يرفض حاجة. فهي دي النقطة الأساسية، إن عمليات الطلاق بتاخد وقت أكتر في بعض الأحيان مما الشخص بيبقى عارف يعني. Go ahead, ma'am. So, and we're going to talk a lot about over the course of a divorce, over the course of the life of a divorce, there's going to be a lot of opportunities for Jane and John to agree to how they want to end the divorce, how they want to split their stuff up, how they want to parent their children separately. The reason for that is the courts really prefer that families make decisions for their families, because the family knows, you know, what's going to work for them better than maybe a judge does who doesn't know the family as well. بتقول في خلال مدة الطلاق أو في خلال المدة الأولى بعد ما الأوراق تتقدم وكده، يستحسن إن الزوج والزوجة يكونوا متفقين على حاجة، لأن المحكمة بتحب الحتة دي، إن كل واحد يكون مستريح في اللي هو اتفق عليه. وطبعا المحكمة ما تعرفش، هي طبعا هتعرف كل حاجة نتيجة الأوراق، بس ما تعرفش يعني ده عايز إيه أو ده عايز إيه. فهي أحسن حاجة في الحالات دي يبقى في عملية اتفاق ما بين الاتنين، بغض النظر على إنهم هينفصلوا، عايزين الانفصال إزاي. Go ahead, ma'am. So even though there will be a lot of steps in this process where the court will try and get Jane and John to come to a solution on their own, to an agreement on their own, Jane doesn't have to agree to anything that John is asking for or proposing in the divorce process. You can always say no. اوكي. بالرغم ان الورق ده بياخد وقت كتير، بيبقى فيه نواحي من ده يقول رأيه وده يقول رأيه، في النهاية ان ممكن برضو الزوجة ترفض الآراء اللي هي على الترابيزة زي ما احنا بنقول، وده حق من حقها. Go ahead, ma'am.
So, and I say that to say because some people will file these documents and they know what they want and they'll get an agreement buttoned up really quick and then they're done and everything's over. هي بتقول كده لأن في بعض الناس لما بيروحوا يعملوا الفايلنج ده بيجيبوا اتفاق بينهم وبين بعضيهم وده بيخلص الموضوع بسرعة. But a lot of people need more information from their spouse, and Jane does. Jane decides, you know, I wasn't allowed to work. I wasn't allowed to be a part of the finances. And I really need to know what our financial picture is like before I make an agreement about the money piece of a divorce. Okay. طبعا من حق الزوجة إنها تقول إنها محتاجة وقت أكتر عشان تعرف النواحي التعاملات المادية أو مين هياخد إيه فين وإزاي. ودي في بعض الأوقات نظرا مش كل الناس برضو بيبقوا فاهمين الحاجات دي كاملة، فده بيؤدي برضو للتأجيل وبيؤدي إن بيبقى فيه يعني مداولات تانية. Go ahead, ma'am. So what Jane does, and what John does too, is they enter what's called the discovery phase of a divorce. And during this phase of the divorce, John and Jane will ask each other questions and ask each other for documents. أوكي. طبعا في الوقت ده إن جون ممكن يتدخل في الموضوع ده وهو عارف بقى المواضيع اللي شغالة، فممكن يقعدوا هما الاتنين ويتكلموا بينهم وبين بعضيهم ايه ال ايه الممتلكات وايه الحاجات اللي يعني هنتصرف فيها ازاي. Go ahead. So, and this can be kind of I guess a frustrating part of the process too. You should be prepared to pull up lots of documents. It's like buying a house or something like that. You're going to have to dig through a bunch of documents and provide a bunch of documents and answer a bunch of questions. And it can be pretty tedious, but hang in there. It's mandatory. اوكي. هي بتقول من الحاجات المهمة سواء للزوج أو الزوجة في الوقت ده إن يكون معاهم أو يعرفوا يوصلوا للأوراق الرسمية والحاجات اللي تثبت الملكية أو تثبت إن دي حاجتكم، لأن دي بتسهل أكتر. أعتقد هي بتتكلم مثلا، هي البيوت والحاجات دي معروفة، بس ممكن تكون بتتكلم عن الفلوس، ممكن تكون بتتكلم عن الذهب، ممكن تكون بتتكلم عن العفش والحاجات دي كلها. يعني الحاجات اللي هي مش مسجلة في حاجة، فلازم حد يبقى عارف ايه هي وازاي هتتمشى الحاجة دي. Go ahead, ma'am. So after Jane and John exchange all of this information, they are ready to sit down formally and talk about whether or not they can agree to in the marriage, and this is going to be in a process called mediation. اوكي. هي بتقول النقطة اللي بعد كده حاجة اسمها ميديشن. الميديشن دي عبارة عن انت بتروح المحكمة بالمحامي بتاعك او من غير المحامي بتاعك، والزوج والزوجة برضو بتروح بالمحامي بتاعه او غير المحامي بتاعك، وفي حد بيبقى مدرب من قبل القاضي ان هو بيقعد يحاول زي وسيط، زي قعدة العرب عندنا في مصر. المشكلة هنا فين؟ انت عايز ايه؟ انت عايزة ايه؟ وطبعا الموضوع ده بيخش فيه الاولاد، يعني مين عايز حضانة الاولاد، مين مش عايزها، الحاجة دي. انا شفت حكاية الميدياشن في مواضيع تانية بس مش في الطلاق، في الشركات. وفي الحقيقة هي بتبقى حاجة كويسة لحل مشاكل. لو راحت المحكمة هتاخد وقت كتير ويبقى فيها مشاكل كتيرة يعني. Go ahead, ma'am. So this is one of those times that we talked about where the court is going to be saying, y'all try and figure this out for yourselves. And it's mandatory in most situations. Because Jane is a victim of domestic violence, she might not have to mediate. But a lot of people choose to mediate just to, again, have the opportunity to have some control over the outcome instead of going to trial where you have no idea what a judge is going to do.
Okay. So when you say John cannot go to the mediation, this meaning like her lawyer can go on her behalf or somebody else? So Jane, they could not have to mediate at all. So instead Okay. of going through the process at all, Jane could go straight to the courthouse and get a trial. Because she's a victim of domestic violence. The courts don't want you guys to have to sit down and when there's those power dynamics and try to agree. So in their case, they might not have to mediate at all. Okay. Does that make sense? Yeah, makes sense. هي بتتكلم على ان السيدة ممكن في حكاية الميدياشن دي ترفض الوعاد لان جوزها هيكون موجود، وممكن تطلب ان الحاجة تروح للمحكمة وتخلص من المحكمة. طبعا القرار في الوقت ده هيبقى قرار القاضي. ممكن هم بريزنت او يدوله المعلومات والحاجات، والقاضي ممكن يخليهم يعني يقول لهم انت ممكن تاخد دي وانت ممكن تاخد دي، و تنتهي في المحكمة يعني. Go ahead, ma'am. So, just a little bit on the mediation process. It can look a lot of different ways, but most of the time you've got a mediator who's an attorney who's been certified to mediate, and you've got one spouse in one room and another spouse in another room. That's the way that I like to do my. It makes sense to keep them separate, especially in cases of domestic violence, and facilitates a better conversation. The mediator will go back and forth. So it's good with Corona, yeah? You put someone over here, someone over there. هي بتتكلم على في بعض الأحيان الميدياشن ممكن يكون شخص خبير في المشاكل دي، وممكن يخلوا بدل ما هم يبقوا مع بعض في أوضة واحدة، الزوج في أوضة والزوجة في أوضة، وهو يقعد معاهم من هنا ويرجعوا للتاني. أنا قلت لكم هي قعدة عرب بالقانون يعني. Go ahead, ma'am. And you can also mediate as much as you want. So if you get halfway to an agreement on day one, you can always come back and schedule another mediation and try to finish up. So this is not your only opportunity to come to an agreement. Okay. هي بتتكلم ان ساعات المناقشات دي بتطول وكده، ما تخافش. انت ممكن تعمل جزء تناقش جزء وبعدين تيجي بعديها بيومين 3 تناقشوا الجزء الثاني، هكذا يعني. ده طبعا بيرجع مدى العند وبيرجع لحاجات تانية، زي مثلا ممكن أملاك كتيرة وحاجات كتيرة محتاجين يجيبوا أوراق أو حاجات زي كده، فبياخدوا حاجة يعني. ممكن ياخدوا مواضيع الأولاد الأول وبعدين يتكلموا على الحاجات التانية بعدين. Go ahead, ma'am. So after you mediate, if you've got an agreement, you're done. You'll go to the court, tell the court about your agreement. And if it's an agreement that's the court thinks is good under Tennessee law and fine, then a lot of times they'll approve your agreement and you'll get divorced. طبعا بعد الميدياشن دي بتقول بعد الاتفاق ده بيروح المحكمة، ولو هو مناسب من الناحية القانونية والكل موافق ويوافق قانون الولاية اللي هي ولاية تينيسي اللي احنا فيها. طبعا لو أي واحد في ألاباما أو في أي ولاية تانية يبقى ينسق قوانين الولاية، يبقى كده المحكمة بتقبل القرار النهائي ده اللي طلع، والقاضي بيدي الابروف ليه. Go ahead, ma'am. And just like we talked about earlier, there's kind of two baskets of decisions that you'll need to make. Generally, there's your basket of decisions you'll need to make about children, and then there's another basket over here with decisions you'll need to make about money and property. You'll make documents that talk about your kids, and then also talk about how you're going to split money and property. Okay. طبعا القضية بيبقى فيها مشكلتين دايما. مشكلة أولى الأولاد، المشكلة الثانية الأملاك. خد القرار عن الأولاد فيرست الأول، لأن ده طبعا مهم ولازم يكون سريع ويقلل من المخالفات العامة. وبعد كده كمل مع الأملاك، سواء عربيات، بيوت،
اي حاجه، فلوس، اي حاجه. الاملاك يعني ممكن تكون بيوت، ممكن تكون فلوس، ممكن تكون ستوك، ممكن تكون اي حاجه. Go ahead, ma'am. And those will be the documents you present to the judge. Um, دي هي ال الاوراق الرسميه اللي انت تقدر تقدمها للقاضي، يعني المنفصله، واحده عن الاولاد واحده عن الاملاك. Go ahead, ma'am. um, but in this situation, John and Jane just cannot agree. The parenting schedule is a big sticking point, particularly transportation. So John and Jane, they just can't see eye to eye after mediation. And so they'll move on during the process. في بعض الأحيان بيبقوا الاتنين مش قابلين بعضيهم، وطبعا يعني بيبقى الدنيا، الروح المعنوية بتاعتهم هما الاتنين بايظة، وكل واحد عايز يتخانق مع واحد. بس يعني في النهاية لازم في قضية ولازم حاجة تنتهي. Go ahead, ma'am. So after you mediate, there are a lot of options. There's a lot of things that might happen. But John and Jane just cannot come to an agreement. And so they get closer and closer to trial. لو فضلوا مفيش يعني اتفاق، والمشاكل عمالة تطلع أكتر، فده معناه إن هيروحوا ترايل. يعني دي أعلى حاجة في المحاكم. احتمال هيبقى فيها يعني كذا قاضي أو جوري أو أي حاجة من الحاجات دي. Go ahead, ma'am. And trial is where the judge is going to make a decision about how to split your money and property, and about how to you'll parent your children. He'll make that in court. You guys will both have the opportunity to make your case. It's not a jury trial like you see in the movies or whatever. It'll just be both of you guys and the judge. I'm sorry if you can hear my dog barking. No, it's okay. It's okay. I mentioned jury, but I didn't know that just the judge was two body. الشيء طبعا أنا قلت في الحتة الأولى إن الجوري اللي هو المحلفين، بس هي قالت لأ. أعتقد هي اللي بتتكلم the reason of the judge to have the both of them is maybe the secrecy, or have the information in the house, something like that, right? هيتكلم على ان في النهايه القاضي ممكن يقعد مع الزوج والزوجه ويحاول يتناقش معاهم عشان يوصل لحل وهو ياخد القرار. طبعا انا رديت عليه قلت لها السبب ان القاضي هيقعد معاهم علشان سريه الموضوع، وما تبقاش فضيحه بقى الناس قاعدين دخلت ودخل الغيط والكلام من ده كله. ف ده اقصى حاجه ممكن يوصل لها قانون يعني. Go ahead, ma'am. So that's kind of what they're heading towards, is this trial, if they can't make an agreement. In Davidson County, before you can go to trial, you're going to have another opportunity to mediate. اوكي. طبعا لو انت رحت المحكمة ده نهاية المطاف، موضوع هينتهي سواء بالاتفاق او بالامر من القاضي. لكن في ولاية تينيسي ممكن تعيد الميديشن تاني على اساس ان يكون في امل في الاتفاق. Go ahead, ma'am. The divorce courts here are actually pretty wonderful, I think, and they provide attorneys that work for the courts that'll help you mediate. And this is really wonderful because these attorneys know the courts really well and can give you a really good sense of what the judge might do in your case. هي بتقول هنا في محاميين بيعرفوا الميديشن دي او اللي هو الوساطة دي، وممكن لما بيكون المحامي بتاعك او بتاعك عنده الخبرة في النقطة دي، هيقدر يفهم جان او جين الموضوع ايه، ويقدر يقربهم من الافكار على اساس طبعا هو هيتعامل مع واحد مش مع الاثنين، بس يقدر يفهمهم ايه اللي بيحصل، فده بيهيئهم ان هم يعرفوا ايه اللي يقبلوه ايه اللي يرفضوه بسهولة يعني. Go ahead, ma'am. So, and this is called a settlement conference. And let's say
we get to a lot of times folks might get to settlement conference and they hear this attorney, let's say that John hears that the transportation arrangement that he wanted for the kids, the court's just not going to grant it. So John just kind of finds out that what he had wanted is just probably not going to happen. So that can kind of help John maybe agree to a parenting plan that he couldn't agree to at mediation. It's kind of اوكي. an example of في الاتفاق النهائي بتبقى فيه بقى نقط مهمة في بعض الأحيان ما بيكونوش اتفقوا عليها من الأول أو بتكون يعني مرفوضة الاتفاق، لكن في الآخر خالص بعد الاتفاق النهائي ساعات بتبقى فيه حاجات فلازم الطرف منهم بيتنازل عشان ياخد حاجة تانية اللي هي كانت موجودة على الترابيزة في الأول وهو أساسا رفضها، سواء الزوج أو الزوجة طبعا. Go ahead, ma'am. So if they can agree, they'll put together those two documents about the kids and then also about their money and property, and they'll go through the same approval process. لو تم الاتفاق بيتفقوا على المعاملة مع الأولاد وهيشوفوهم إزاي وهيكونوا مع مين وكل المواضيع، وكذلك النواحي المادية أو الأملاك. Go ahead. And if they can't agree, they'll move forward to trial and the judge will make all these decisions for them. لو ما فيش اتفاق طبعا هيروحوا المحكمة والقاضي بقى هو اللي هيعمل الاتفاق يعني بدلهم يعني. Go ahead, ma'am. So that's the whole process. It'll look different for everybody, just depending on, your specific situation. Something to note too is that process can take years sometimes. It can take a year. It can't take fewer than 60 days if you don't have children, or 90 days if you do have children. That's the fastest you can get divorced in Tennessee. اوكي. الطلاق ساعات بياخد اوقات طويله ومدد كبيره، لكن ممكن ياخد لحد 30 يوم اللي هم ما عندهمش اولاد وفوق 60 يوم اللي عندهم اولاد. Go ahead, ma'am. So, and then again, I just want to make sure that I think Lydia's posted the resources that we talked about. In those resources, you'll find copies of those documents that we talked about. That a parenting plan is the document that you use to make your decisions about kids. And then in the pro se divorce forms that she's posting, you'll find what's called a marital dissolution agreement. And that's what you use to make decisions about your money and property. So it might be helpful to just look through those and see kind of what the documents are asking for and kind of get a feel for what they look like. هي بتقول ليديا حطت معلومات وابلكيشنات او ورق يعني تعرفوا الويب سايت ده في فورمز وكده. واحدة من الفورمز دي التعامل مع العيال وازاي تعمل حقوق مع العيال، والتانية على الأملاك والحاجات اللي ملهاش دعوة بالأولاد. Go ahead, ma'am. I also really want to encourage you, if you are a victim of domestic violence, especially in Davidson County, we've got this really wonderful family safety center. And I think Lydia is posting about these resources, but they're really kind of the experts about domestic violence in Davidson County. And they've got lots of resources that I think can kind of help you think about how to stay safe. They've got legal resources. And so if you're experiencing violence, if you're experiencing, financial control, physical violence, any sort of abuse, I'd encourage you to go see them at the Family Safety Center. اوكي. هي بتقول في ديفيدسون كاونتي سنتر اسمه سيف سنتر. ده ممكن اي حد لو عنده لو الشخص يعني السيدة عندها أولاد أو شايفة إن هي مش عارفة تتحرك ولا أي حاجة، في النمرة بتاعت السيف سنتر السيفتي سنتر محطوطة تحت وممكن تتصل بيها وهم ممكن يساعدوك على يعني تبتدي حل المشكلة دي عن الناحية القانونية أو لو في طرق تانية تقدر تتساعد بيها. Go ahead, ma'am.
So I think we're a few minutes early, but those are the things I really wanted to communicate with you guys. I again, that's just a general overview of what you might experience in divorce. Every family is different, but that's just a general overview and some information. I hope it's really helpful to you. But I think we're going to take some questions. Is that right? Yes, I will do this. Okay. First, I have something with all due respect. The necklace you have, look what we have behind me. Oh, cool! I Neat. keep thinking, It so matches. it's very nice, but it's accident. So It matches. This is my favorite necklace by far. yeah, So, it's a few minutes ago when I see it in the video, and I see the necklace, so it's kind of like connected. Anyway, I will make sure I tell explain more, repeat most of that. But I have a few questions to you. please. What about the man? The man being abused? Seriously, Yeah, he absolutely. can go through all that? Absolutely, 100%. Okay. And if a man actually I have one person contacted me, and he said his wife divorced him about 4 months ago, and he doesn't know anything, See, even that's though they live possible. together. That's possible. So And that's how not. how he can respond? Mhm. So I think it depends on whether or not I would want, what I would do if I were him is I would go to the courthouse and I would get all of the documents from the divorce case, Mm. so that I could see exactly what's gone on in the case. And this is something we didn't mention, but there are several points along the way where if one party decides they're not going to participate in the divorce, there are tools that the other party can use to move on without them and get a divorce without them. So it is possible that one party can get it's completely possible that John could get a divorce without Jane being involved, or Okay. frankly knowing about it sometimes. And I want to say too, men experience domestic violence more than we know or talk about. I think that I would really encourage, men to also seek the service of the Family Safety Center if they're experiencing domestic violence. And I would, there can be an extra kind of layer of shame sometimes with men in domestic violence situations. And I just want to say that, you know, we care about you. We care about you too, and it is 100% possible, for a man to experience domestic violence just like anybody else. So I hope that. Um, Okay. mhm. انا سالتها سؤال وقلت لها لو في واحد ودي يعني أنا ما اقصدش اقول على شخص معين، بس لو واحد زوجته طلبت انها يعني بدل ما الست تروح المحكمة، راجل عايز يروح المحكمة ويطلق مراته على اساس انها ممكن تكون بتضرب العيال، ممكن تكون اي حاجة يعني، او في مشكلة بينها وبين جوزها مادية او كده. فهي قالت برضو ممكن ده ينطبق عليه ويروح يعني المركز بتاعها. وهي بتقول إن قضايا الطلاق في بعض الأحيان بتاخد مدة طويلة قوي، لأن بيبقى فيها هي قالت لير من المشاكل بتحاولوا يفكوها. لير يعني يعني حاجة فوق حاجة فوق حاجة فوق حاجة. فأنت لما بتيجي بيبقى عندك مشكلة، بنخلص دي وبعد نخلص دي ونخلص دي، بتبقى مشاكل كتيرة، فلازم كل الحاجات تتفك على أساس يعني إن المحكمة تبتدي تشوف التقسيم إزاي أو الانفصال إزاي. في عندك أي سؤال؟ Yes. So I have a question. Can you hear me? Sure can. Okay. How do I deal with a lawyer that maybe I disagree with their mediation? Can I switch that lawyer? What do I do in that case? So, and this is something that's, I think, really important is your lawyer is your advocate. Your lawyer should tell you what the law is, and help you make decisions.
make informed decisions. But at the end of the day, there are certain decisions that should absolutely be yours, and you should be calling the shots. You can also you always have a right to choose your own attorney. So you're not if you don't believe that you're being represented well, you're free to go hire another attorney. I would communicate with your current attorney about that and make sure that you transition smoothly. But you have the right to choose your own attorney. اوكي. السؤال اللي قالته الأستاذة ليديا: كيف أعلم لو المحامي في صفي؟ فهي قالت أولا القرار الأخير لازم يكون منك أنت، وأنت اللي هتقولي القرار الأخير مش هو. دي حاجة. لو أنت حاسة إن المحامي بتاعك مش بيساعدك قوي أو مش قوي ممكن تغيريه. وحاجة تانية قالت ممكن تاخدي رأي محامي تاني لو ادالك نفس المعلومات، يبقى ده ماشي صح. يعني ما هو أصل في بعض حاجات مش لازم تبقى زي ما الإنسان عايزها يعني. اوكي، حاجة تانية. And I want to clarify that really quick, just to say that sometimes folks want their attorney to do one thing, but they can't because there's just not the legal room for it, or it's just not something that's available to be dealt with through the court system. So I would make sure and talk to your attorney about why the attorney did the things that they did or made the decisions they did. And I would just make sure and have a conversation so that you can really understand why those decisions were being made on your case. اوكي. هي بتقول في بعض الأحيان يعني أنت ما بتاخدش كل اللي أنت عايزه، فما تفتكرش إن المحامي يعني خذلك أو غلطان أو كده. بتقول اسأل المحامي ليه دي وليه دي، هو هيشرحها لك أحسن. لكن ما تبصش للحاجة إن أنت لازم تاخد كل حاجة، لأن في بعض الأحيان ممكن المحكمة ترفض حاجات، أو يعني في حاجات لازم تمشي على الناحية القانونية بتاعتها. في سؤال تاني؟ There was a question about ownership. So sometimes mortgages are written under both spouses' name, and sometimes they aren't. In that case, if ownership is not written to you, does that mean you just lose out on that property or that object or of value? So this is kind of the classic lawyer answer, but it depends. It's going to depend on a variety of factors. I think in some situations you might worry about whether or not you'd get a chunk of that property, or in other situations, it might be pretty clear that you're entitled to a piece of that property. But I don't think that that's definitely a question I would sit down with a lawyer and go over all the documents in your specific situation with. It depends. السؤال هو لو في بعض أملاك اسم مثلا الزوجة عليها بس، والزوجة تعتبر تمتلك معاه بس اسمها مش موجود، هل ده يسقط حقها من الأملاك دي؟ فهي بتقول دي طبعا دي من الحاجات اللي هتسأل المحامي بتاعك فيها، ودي حاجات يعني المحامين بيبقوا عارفينها، بتعتمد على حاجات كتيرة في الأوراق الرسمية وفي يعني في الحياة العامة يعني. فيها سنة. How about I guess you're going to answer in the same way, but if there's debt involved and how that's divvied out? So, and this will be, and I want to empower you too, is that just because I can't tell you how a court will decide about your specific debt situation or your specific property situation, you can agree. So the divorce process gives you all these opportunities to agree about how you'll divide debts and assets. So if there's a specific plan that you have in your head that you think would be the best way to divide debts, or a house or something like that, I would encourage you to talk to your lawyer about that. But
it's always worth trying to agree. So you might be able to put together an agreement that you'd be happy with. But I really can't say how a judge would deal with that without more information. And I'd sit down and talk to an attorney about that to get more information about how a court would handle it. Okay. السؤال بيقول لو في ديون على مثلا الزوج، فهل هذا ينزل يعني الست تبقى مسؤولة معاه ولا لا؟ فهي بتقول أول حاجة ده لما تروحي المحامي تشرحي له الحاجة وهو يقول لك رأيه أو يقول لك القانون بيقول إيه، لكن هي ما تقدرش ترد لأن الحاجات دي ليها قانونيتها، وطبعا بتعتمد على المبلغ قد إيه وإمتى واللي حصل إيه والكلام ده كله. فهي أهم حاجة في النواحي دي إنك أنت المحامي اللي هتروح له تسأله وهو اللي هيرد عليك. And my last question is, what if after the divorce you don't agree with how custody was divided? So is there a way that you can appeal that decision? So I'm going to say another, it depends. I'm so sorry. It'll depend on how you ended the divorce. If you made an agreement and you signed it, that's a contract that you've signed, and then the judge signed an order making that the order of the court. So that can be kind of tricky if you later decide that that's not going to work for you. If the judge makes decisions for you, there is an appeal process that you can go through. Also afterwards, a lot of people, they make an agreement or the judge makes decisions for them about the way they'll end the marriage. But, 5 years later, what they agreed to just isn't working anymore. And there is a process that folks can, I'm not sure what this commenter's situation is exactly, but there's a process that you can go through to change a parenting plan, if something really big has changed since you put the parenting plan in place. هي بتقول الأستاذة ليديا بتقول لو بعد المحكمة واحد لقى نفسه كأنه اتظلم أو حاجة، هل ممكن يرجع يعمل اعتراض وكده؟ فقالت في بعض الأحيان لو هو مضى الورق مع القاضي وكل حاجة احتمال كبير لأ، لكن في بعض الأحيان ممكن يرجع تاني. هي بتقول هي مش متأكدة قوي، بس يعني احتمال يقدر يرجع لأن بتبقى في حاجات حساسة شوية زي مثلا الأولاد إزاي الطريقة بتاعتهم وكده. دي نقطة مهمة. There is somebody say what is the right way or the correct way to know how much I owe or how much I have or how much the family hold either real estate or bank account or all that. Does the attorney have the power to get all this information? So we talked about the discovery process. This can be kind of hard to figure out really how much certain pieces of property are worth or who owns what and what each spouse is entitled to. But I think that this question is really something that a lot of the answers to lie in the discovery process, because you'll ask for a lot of documents about how much the home is worth. You'll ask a lot of questions about how much your spouse thinks the home is worth, how much a business is worth, kind of all of those things. You'll use that discovery process to get more information, and kind of the information it sounds like that person is looking for. Okay. Generally speaking, that'll you can't get everything, but. هو السؤال ايه هي الناحية القانونية ان الانسان يعرف ويتأكد من الممتلكات؟ فهي قالت دي طبعا بتاخد وقت وبيبقى فيها اختلافات كتيرة وبتاخد بحث كتير ويعني بتاخد وقت، وطبعا هي في النهاية المفروض المحامي هيساعد في الحتة دي. يعني كده حاجة تانية. Okay. We had a good time today. Even we talking about difficult situation. I would like to thank you. Right now, I'm going to repeat, explain what we have today, and I'm going to do the rest of the information.
We are happy to have you today, and hopefully nobody goes through divorce, but just in case, in case someone want to make the court happy, so I'm sure at least we'll explain to them to go to safety center first, or to go to any, I mean, to come out, not to stay under the abuse. Yep. Thank you, ma'am. And you. I'm going to repeat what we did. Okay, you're welcome to stay or to step down. That's fine. Okay. Thank you. Thank you so much. We'll see you later. You're welcome. Okay. Bye. احنا كنا بنتكلم مع الأستاذة المحامية سفانة، وهي كانت بتتكلم عن الطلاق. هي أولا مش محامية طلاق، هي يعني بتقدر تساعد الناس في الخطوات الأولى للطلاق، للحصول على الطلاق. وطبعا الكلام يعني ده موجود للراجل او الست، بس هي في نقطة، هي احنا هي عملت قصة على واحدة ست عندها مشاكل. فأول حاجة انها يعني لما الست تروح سواء للسيفتي، مركز الأمن الأسري أو أي مكان، أو حتى لمحامي، لازم تعرف حقوقها إيه وإيه المشاكل اللي بتحصل. سواء في بعض السيدات عايزين يطلقوا لمجرد إنهم عايزين يطلقوا، وفي بعضهم بيبقى نتيجة يعني حياة متعبة، سواء إن الزوج بيقطع الفلوس عنها أو مش عايزة تشتغل، أو ممكن بيضربها أو بيضرب العيال أو أي حاجة من الحاجات دي. فيعني دي حاجات بتؤدي إلى طلب الطلاق، سواء من الزوج أو من الزوجة، بالطلب من الطرف الثاني. فطبعا أول حاجة هي بتتكلم على إن في كذا طريقة. ممكن أول حاجة لو سيدة وجوزها بيضربها أو عندها مشاكل، أول حاجة تعمل يعني تروح تعمل محضر في المحكمة، لأن المحضر ده هيحميها ويحمي الأولاد، وده يبقى بداية ده بداية إنها تقدم على طلاق. النقطة المهمة اللي احنا عايزين نركز عليها في الموضوع ده، الأولاد مفيش داعي لضرب الأولاد، ومفيش داعي لضرب يعني في أي حاجة. لو في اختلاف، يعني أنا ما بقولش لحد روح طلق، بس لو في اختلاف حاول التعامل معاه قبل كل حاجة. المهم إن في أول حاجة الحماية، لأن دي مهمة، لأن طبعا لما حد بتوصل له ورقة الطلاق في بعض الأحيان بيثور وبيفقد صوابه، فمن الأحسن أن يكون في حاجات مسبقة عشان تبقى الحاجة تتقبل، يعني الحاجة تتقبل بسهولة يعني. طبعا الطرق اللي هي العادية، إن هو الزوج والزوجة بيروحوا كل واحد عند محامي، والمحامي ده بيبتدي يوضب لهم الورق لكل واحد، وبيروحوا عند حاجة اسمها الميديشن ده عبارة عن محامي يعني كويس قوي، أو بيبقى واحد من اللي هم بيتدربوا عشان يبقوا محامي، يبقوا قضاة. وده يعني في حالتين، يا إما الزوج والمحامي أو الزوج في أوضة والزوجة في أوضة، والميديشن ده بيروح ما بين هنا لهنا، يا إما بيكونوا الاتنين في أوضة واحدة لو قادرين يستحملوا بعض يعني، وبيبقى بيحاولوا إنه يوصلوهم لاتفاق، أو هو الاتفاق مش إنهم يرجعوا لبعض، الاتفاق الانفصال يجي إزاي عشان يمضوا عليه. لو حصل اتفاق، الورق ده بيرجع تاني المحكمة، وبيقولوا إن فلانة الفلانية دي وافقت على الطلاق بالشروط دي، والزوج ده وافق على الطلاق بالشروط دي. ساعتها القاضي لما بيبص عليها لو حس إنها فيها عدل بيوافق، والموضوع انتهى على كده. طبعا الموضوع بيتفصل لحاجتين، الحاجة الأولى الأملاك، الحاجة الأولى الأولاد، والحاجة التانية الأملاك. الأملاك مشكلتها طبعا بيبقى فيها مشاكل، لأن في بعض الأحيان
زي ما قلنا ساعات الست ما بيبقاش اسمها مكتوب على العقد، العقود. ساعات بيبقى فيه بيزنس ومثلا الشخص هو اللي يعني اللي بيديره هو يعني. طبعا انا مش خبير ولا كلام من الحاجات دي، بس انا يعني عارف من زمان ان في ولاية تينيسي اغلب الحاجات الاساسية دي بغض النظر الاسامي اللي موجودة ايه بتتقسم بالنص. بس ده انا مش راجل قانون، عشان بس خلينا واضحين في الحتة دي. طبعا في بعض الأحيان بيحصل إن هم ممكن يرجعوا تاني. إن الست مثلا ترجع تاني في الطلاق، وبعدين يرجع الخناقات تاني، وبعدين ترجع تقدم على حماية من المحكمة تاني. وبتقول ساعات دي بتحصل لمدة مرتين أو ثلاثة يعني. بيبقى يعني ده بيبقى فيه رغبة إن الست برضو عايزة ترجع للزوج، بس طبعا الزوج مش قادر يعني يعمل كنترول على نفسه. يعني ربنا ما يجيب حد ولا يوقعه في المشاكل دي. الحقيقة يعني الحلقة دي مش بتحس على أي حد للطلاق، بس هي بتحس لو في واحد عايز يتجه الاتجاه ده يدور على النواحي القانونية، لأن في بعض الأحيان بيبقى فيه غباء جامد ومن الطرفين. أنا مش عايز أقول من طرف واحد يعني. ربنا يهدي نفوس الناس. ويعني أقل شيء هو الاهتمام بالأولاد. المادة ملهاش أي قيمة في النهاية. يمكن الإنسان بيموت ما بيبقاش معاه فلوس في الصندوق، لكن على الأقل اللي بيدفنوا أولاده. فنهتم بأولادنا، وإن كان في صعوبات، وحتى الصعوبات المادية كلها ممكن تتفك، وحتى لو ما تفكتش ممكن كلنا نقدر نعيش، أو كلنا متعودين إن احنا نعيش يعني حياة عادية. ممكن يعني نعدي خطوات صعبة في الحياة ونكمل. أنا ما أقدرش أقول أزيد من كده، بس أتمنى إن الكل يمسك أعصابه، ويعني يكون في تفكير في الأولاد قبل أي حاجة. هتكلم دلوقتي على يوم السبت الجاي. يوم السبت الجاي هيكون حفلة عيد الميلاد بالنسبة للمحبة سنتر، وهيكون موجود معانا برضو في نفس اليوم توزيع الدايبر. النقطة المهمة اللي عايزين نشرحها للكل، حاجة مهمة لازم تسجل ده علشان نعرف الأعداد إيه. يعني إحنا مثلا هنجيب هدايا، هنعرف كم واحد. يعني لازم يبقى فيه احترام للحاجة. إحنا أولا ما بنطلعش معلومات أي حد بره، وأغلب الحاجات اللي إحنا بنبعتها كل الحاجات بنطلب الاسم والتليفون، ومثلا عندكم أولاد ما عندكوش، الحاجات اللي إحنا هنتعامل معاها. لا احنا بندور على معلومات منكم، ولا بندور على ان احنا نودي حد حاجة، ولا الكلام ده كله. وحتى جميع المنظمات اللي احنا بنتعامل معاها ما بندهمش غير ارقام بس، ما بن ولا عناوين بيوت ولا الكلام ده كله. بالنسبة للدايبر بالنسبة للعيد بقى، العيد هيكون فيه اولا عندنا حد بروفيشنال للتصوير. فممكن العيلة بحالها تيجي، زوج وزوجة وأولاد، فرصة كويسة يخرجوا مع بعض ويجوا، وهنصورهم وهنديهم الصورة. يعني ممكن ياخدوها يروحوا كوسكو ولا سام ولا وول مارت يطبعوها، وتبقى ذكرى حلوة جدا. يعني في كم عيلة عندنا في ناشفيل بيتصوروا على الأقل مرة واحدة في السنة. هي ما كانتش تيجي ابن في الثانوي او ابن او ابنه في الجامعه، ما بتبقاش في الصور دي. الحاجات دي ذكريات. ويعني كنا زمان ايام الفوتو وكده كنا بناخد صور كتيره، والافلام دي كانت بنقعد
نعمل لها ديفلوب وكلام من دلوقتي الدنيا اسهل من كده بكتير. اللي هيصور ده شخص بروفيشنال، ودي حاجة مجانية هتتقدم لأي حد هيجي بغض النظر هو مين. في غدا برضو هيتقدم لأي حد هيجي. في مفاجآت كتيرة، وفي لوتري. اللوتري يعني معناها مش لوتري حد هيجي من مصر عشان محدش بس دماغه تروح في عيد. اللوتري دي هي عبارة عن هتتوزع في كل مثلا نص ساعة، وانت داخل هيبقى معاك رقم. كل نص ساعة هنذيع على رقم، الرقم اللي هيكسب هنديله هدية. في هدايا للأمهات بمناسبة عيد الأم، وفي هدايا مختلفة تانية للأمهات اللي هم حامل يعني. فاليوم ده يوم السبت الجاي من الساعة 10 للساعة 12 في خدمات تانية هتتقدم. الخدمات التانية دي الناس اللي جايين واحنا متعاقدين معاهم لازم يمشوا الساعة 12. فالحاجة اللي هيعملوها دي أنا ممنوع إن أنا أقولها حتى، يعني هي ليديا مصممة إن الحاجة تبقى مفاجأة. هي حاجة كويسة بصراحة لأغلب السيدات، والرجال يمتنعون يعني. هي كل شخص بياخد ربع ساعة فيها، فهم كذا سيدة هيكونوا موجود وكده. ف يعني اللي يجي الأول هو اللي هيخش يتخدم. مفيش حاجة اسمها أنت عشان سجلت اسمك نحجز لك دورك وتيجي بقى بعد ساعتين ولا 3 ساعات وتقول له فين دوري. مفيش الكلام ده كله. التسجيل عشان نعرف مين اللي جاي، لكن اللي يجي الأول هيتخدم الأول. خلينا واضحين في دي، ومحدش يجي يزعل ويقول دي أصل العيال مش عارف إيه والكلام من ده كله. هيكون عندنا ناس هيقفوا مع أولادكم، يقعدوا مع أولادكم يلعبوهم، فأنتوا هتبقوا فيه عندكم حرية لحاجات كتير. أوكي، دي أول حاجة. تاني حاجة، الأسبوع الجاي إحنا في برنامج المحبة سنتر عاملاه عن تاريخ اللقبات في ناشفيل. ابتدته ليديا من 1.5 أو 2 سنين، صورت محلات كتيرة وصورت أماكن كتيرة وكنائس كتيرة. هي الفكرة منها إيه؟ احنا النهارده مين، وكمان 5 سنين جايين مين، وكمان 10 سنين جايين مين. طبعا بعض يعني هي مصوره كم محل؟ 67. 67 محل مصري، طبعا طباخ ومطاعم جروسري وكل حاجه. لما بعد 5 سنين هتروح لهم، في حد باع، في حد الموظفين اتاخروا عنه، في حد قفل، في كل ده. فده تاريخ. طبعا الاولاد اللي موجودين من 1.5 سنة غير الاولاد اللي موجودين من 5 سنين. هم ما يكونوا كبروا، ده راح جامعة ايه، ده راح فين، الحاجات دي كلها. فكل دي يعني كل ده تاريخ. فهيكون معانا مدام سو حبيب، وهي هنا بقالها على الأقل 20-25 سنة في ناشفيل، فهتقدر تشرح لنا شوية عن تاريخ ناشفيل، وطبعا ممكن نناقشها. ودي هتتكلم عربي فكلنا هنفهمها، إلا إذا كان في حد عايز ترجمة يعني. بالنسبة ليوم السبت مارس 26، هيكون عندنا في لسه مش متأكدين، بس احتمال يا إما في المكتبة العامة يا إما في المحبة سنتر اللي هو في 701 ميرفسبورو. في برنامج احنا بنجيب طلبة الجامعة اللي هم بيدرسوا حاليا ما تخرجوش، ويشرحوا الأولاد ثانوي ايه الحاجات اللي هم مروا بيها، ايه المصاعب، ايه الحاجات اللي هم يتمنوا لو رجع بيهم الزمن يعملوها، لان هم بعد ما ابتدوها عرفوا انه في اخطاء وفي مشاكل. فالبرنامج ده هيبقى على زوم، اللي عايز يدينا معلوماته علشان نبعت له زوم او بالحضور الشخصي. وده طبعا اولاد ثانوي واولياء الامور. طيب، المطلوب من اولياء الامور الاهتمام بالاولاد او ابنائهم اللي هم في ثانوي. السبب يعني اللي انا مقتنع بيه 1,000,000% ان الابن او الابنه الكبيره هو اللي بيقود اللي بعديه. فلو انت اول ابن عندك في الثانويه العامه او في الثانوي، خليه يحضر دي، خليه يفهم دي، وحضرتك او حضرتك اقعدي اسمعي معاها، وهنجيب ترجمه وهنجيب كل حاجه. او هتكون بالانجليزي بس، هتكون بالانجليزي بس.
حتى ابنك ممكن يقول لك ايه اللي حصل، يعني ممكن بعديها الحلقه هتكون مسجله صح، وتقعدي وتقولي لابنك او تقول لابنك او بنتك قول لي قال ايه، قول لي قال ايه. دي مهمه لانك انت هتعرف معلومات ازاي تقدم على الفاينانشال ايد، هتعرف معلومات ايه الحاجات اللي تتفاديها، هتعرف معلومات حاجات كتيره. فده موضوع مهم. انا بس هضيف على الحلقه حاجه تانية اللي هي ال HOA. ال HOA هي اسمها هاوس هوم اونر اسوسيشن. ايه الهوم اونر اسوسيشن؟ اي ديفيجن، اي واحد ساكن في مكان فيه اجانب، في بيوت كتيره بيسموه ديفيجن. اي ديفيجن بيبقى عنده بعض يعني بعض الحدائق الصغيره اللي في الوسط، عنده كهرباء، عنده ناس بتنظف، عنده ناس بتشيل السنو في الشتاء، عندهم خدمات تانية انت ما بتدراش بيهم. فاللي بيحصل ايه؟ ان هم في مجموعه مثلا جروب من الحي اللي انت فيه او الديفيجن اللي انت فيه، بيبقوا طبعا بالاختيار، ودول ماسكين الحسابات، او ساعات بيبقى شركات ماسكه الموضوع ده. فبيبعتوا لكم الورق، والحقيقه يعني تاخد الورق وترميه في الزباله. يبعتوا لكم الورق تاخد الورق. في بعض الناس بتيجي يعني بقى لها سنه ما دفعتش يا اخوانا، دي طبعا بتجي لك غرامات، وما بيبقاش عارف الموضوع ايه ولا فاهم القصه. اولا دي هتتعمل لانك انت في عقد شراء البيت مضيت عليها، سواء ما تعرفش او تعرف، هي في النهايه انت مضيت عليها. لو الريال استيت بتاعك او المكان اللي انت عملت فيه الكلوزنج ما شرحهالكش، ده موضوع تاني، بس انت مضيت عليه. دي حاجه مهمه. طيب لو انت ساكن في سب ديفيجن دلوقتي بقالك شهرين ثلاثه وسامعني وبتقول ايه هو ال HOA اللي هو الهوم اونر اسوسيشن، اللي هو يعني بيدفع له فلوس، انت مش عارف حاجه لسه. السب ديفيجن لو في واحد مصري زيك اساله قديم، لو ما فيش اي حاجه روح لاي حد من جيرانك اللي انت عارف ان هم قدام، قول له تعرف ايه عن الهوم اونر اسوسيشن اللي موجود عندنا، وهو هيقول لك، وممكن تعمل معاهم كونتاكت، وممكن يكونوا بعتوا لك حاجات وانت رميتها في الزباله. ال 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 يعني هي كلمة صعبة شوية. اللي عايز يعيش في أمريكا لازم يتقبل أمريكا عايشة إزاي. إحنا مش هنغيرها عن مصر، لأن إحنا كلنا فشلنا في مصر، وهنا هنقف على بعضينا. ف اكشلي في مصر دلوقتي بقى عندهم الهوم اونر اسوسيشن بالمناسبة، يعني بعد 500,000 سنة. المهم، فدي حاجة مهمة إن كل شخص يعرف إن هو بيدفعها. بعض الناس بتجيلهم غرامات عالية. الهوم اونر اسوسيشن بتدفع يا اما بالثلاث شهور، يا اما بالست شهور، يا اما بالسنه، على حسب امكانياتك. في جميع الاحوال دي مسؤوليتك، مش مسؤوليه اي حد تاني. لو انت عندك جوابات مش عارف تقراها، يعني تعالى لي المحل من الثلاث للسبت وانا اقراها لك. من الثلاث للسبت انا اقراها لك، ومجانا. كل الحاجات دي انا هعمله لك مجانا او هنعمله لك مجانا، بس ممكن نقف ويعني نساعد بعضينا ان احنا نوصل لهم المعلومة. بس شكرا لكم. في اي حاجة تانية؟ We want to express our words of healing to Kevin Buttress and his family for what they experienced in the past 2 weeks because of the school system. دي مشكلة حصلت مع طالب مصري في مدرسة في رازرفورد ثانوي. كان الطالب ده في الكافيتيريا ساعة الأكل، وحصل خلاف أو مناقشة بينه وواحد يعني طالب تاني، انتهت ان الطالب التاني ده ضربه ضرب مبرح. المشكلة في الموضوع ده ان على حسب القصة اللي احنا فاهمينها ان الكلام ده في الكافيتيريا
في المدرسة أو في المدرسة، وكان في بعض الناس شهود عليه. المهم الابن ده راح المستشفى وكان في حالة غيبوبة. ف حادث مؤلم. لازم كلنا نساعد بعضينا في حاجات زي كده. يعني ايه نساعد بعضينا؟ اولا الحادث ده حصل في المدرسة، والمدرسة دي فيها مصريين تمانين. يساعدوا الوالد والوالدة في يدوا معلومات اللي شافوه ايه. يساعد ان يقول لوالده ووالدته للناس دي ايه اللي حصل. طبعا الحاجة دي لو كانت حصلت في اسباني كان رد الفعل اقوى بكتير من اللي حصل مننا. انا ما بقومش الناس ان هم يعملوا مظاهرة، بس انا عايز اوصل للناس، ولا عايز قيادة. يعني ما فيش حد يقعد يفكر لي في الحاجات دي. انا عايز اوصل للناس ان لازم نبقى في نوع من انواع الاتحاد بيننا. الموضوع ده اتكلمنا فيه كتير، ويعني ربنا ليه ميعاده ما جاش مع اي حد يعني. بس كل اللي يهمني طبعا الصلاة لأجل هذا الابن، ونتمنى للوالد ووالده ووالدته ان هم يعني انا مش عارف اقول ايه بصراحة. يعني ربنا يكون في عونه، ربنا يكون في عونه. نشكركم جميعا، والى اللقاء، حلقة جديدة الاسبوع الجاي.